الحضارة الدينية التي تعانق السماء وتسمو عاليا سمو قيم ديننا الحنيف. المحطة الأخيرة من زيارة رئيس جمهورية تشاد محمد إدريس ديبي إتنو بجامع الجزائر حملت في ذاتها رمزية عميقة عمق العلاقات الثنائية والقواسم المشتركة بين شعوب المنطقة. القواسم المشتركة مثل دعم مغربية الصحراء. لا، مش مع العلم أنهم وزيرة الخارجية تاع تشاد ولدت وكبرت في الجزائر، وزعما راهم يفتخروا بها، وهي الموقف تاع الخارجية تاع تشاد هو دعم مغربية الصحراء. زيد جزائرية. تسمى دركا القنصلية هذيك اللي في الداخلة راهي تحت سلطة وزيرة الخارجية تاع تشاد اللي ولدت وكبرت في الجزائر وتتكلم كيما رائد، parce que هي كبرت في القبة يا خو هي. بصح علاش زعما تكلم كيما؟ parce que من العاصمة يا خو. زعما انا اذا حاب تقولي بلي انا عندي علاقات مع اسرائيل وهذا، تما شغل ليك انت كيفاش هذيك شو كيفاش زعما غير لتحت لتحت، يا معليش يا مانيش داخل الجزائر على بالي. السلام عليكم، غير رايح وتقول لهم صديقي العزيز، اخي الفاضل، la boîte noire ديالي. ها اللي حاب الاسرار تاع شوقي بن زهره يشوف عند رائد. ربحت زكية، رجلك مجاهد، الرصاص والبارود في داري زكية. انا حبيت نفهم حاجة بك. سؤال يقول وين راهم الناس اللي قالت لك باللي سبب قطع العلاقات الجزائرية المغربية هو تطبيع الدولة المملكة المغربية مع الصهاينة، وجابوا لنا صهاينة وداروا لنا قاعدة عسكرية في إسرائيل، وهذو الصهاينة راهم حابين يحطموا لنا البلاد، والجزائر ضد الدول التطبيع، ونحن مع فلسطين ظالمة ولا مظلومة، وخوتنا في غزة وخوتنا في فلسطين، وهاد المغاربة يبيعوا البلاد وجابوا لنا صهاينة وراهم يحطموا في هذوك. هما وراهم بك خاوتي؟ ما شغل ده. احنا دائما تخلص علينا بالشكل هذا ومسحنا لهم، مع العلم انه دولة تشاد هي من الدول اللي قمنا بمسح ديونها وقت الحملة هذيك تاع مسح الديون، وزاد تكلم عليها وزير المالية. اذا تحبوا الناس اللي ما سمعوش نشوفوها. فانت لو كان انا اللي حبيتك، كي جا الرئيس، كي هبط الرئيس ديالهم وتلاقى بتبون، الدولة الحميمة الشقيقة. كي وصل في المطار. يا يما يا يما قريب. اصبر. دير. تشوف. وصول رئيس تشاد الله يرحمه مسكين. كاين بزاف التقارير المشكل. بصح كيفاش هما عندنا؟ انا فاهمني، دوك حنا عندنا تعاون عسكري معاهم. ها. عندنا تعاون عسكري معاهم وهما عندهم تعاون عسكري مع اسرائيل، عندنا point en commun. donc اسرائيل راهي عندها الشيء كامل هذاك. اصبر نشوفوا. وبالراسخ يعكس حفاوة الاستقبال. السيد الرئيس أول المستقبلين ضيف الجزائر. زايدين في الموسيقى، اصبر نمشي شويه. السيد عبد المجيد تبون يحيي الوفد المرافق للسيد الرئيس محمد إدريس ديبي إتنو. هي محاور كثيرة وآفاق صفحة جديدة تفتح في العلاقات الثنائية سيعمل خلالها البلدان. صفحة جديدة في العلاقات الثنائية. على كل حال دوك مسحنا لهم الديون، وناميبيا تاني اللي بنينا فيها مستشفى. درك يجي وقت، صدقوني باللي تلقاوها كشما قالت ندعم مبادرة الحكم الذاتي كيما وقت كينيا. يا خو، هذيك الناشطة الحقوقية التي تم طردها من الصحراء ما لحقاتكش هذه سي شوقي؟ normalement هذه المخزن بعثها لك. وين فيهم؟ المخزن واقيلا ويدير بها طريق، يا راك تشوف ما بعتولكش اللي بعتوها لي ليا، ما كاهاش كي هادي دوك خيانة شوقي. هادي اصبر الساعة نتحققوا من القضية تاعك هادي ونشوفوا. يا ما بعتوها خاوتي، سامحوني، يا انا ما باش بلي ما بعتوهالوش، سامحونا. راهو يدير في الفتنة بيني وبين المخزن. سامحوني خاوتي. وش قصتها هادي؟ راحت لعند ابراهيم قالي، تلاقات به ودارت له تكريم. هذيك اللي شواربها تحكي على هكذا. هذيك الشعر الاصفر هذيك. اللي شواربها هكذا. بصح هذيك مازال مانيش متحقق اذا الفيديو حقيقي ولا لا. باللي هي ايه باللي ماهوش معليش تمسحها في رائد. رائد انت لازم لك الصدق والمصداقيه. رائد تاعي يا خو طبع لي قولوا لا لا، ما تغامرش بينا رائد. معليش. اصبر، شفت parce que المقطع انا اللي شفته اصلا مكتوبة من تحت، ما على باليش اذا مول يعني بالذكاء الاصطناعي فقط داروا له تعديلات ولا، parce que الصوت مش طبيعي. هي قالت باللي راحت انه الواليه تاع اوسرد يعني ما خلاتهاش، قالت لها باللي لازمك تغادري وانت نشرتي منشورات. الله، حنا شكون الواليه؟ وين جاية حبيبي؟ عاود لي، عاود لي، يرحم يماك. وسرد. واليه تاع اسرد؟ ايه. صح، شكون هذه؟ في تندوف. وسرد في تندوف؟ واه. هي الواليه اللي قالت تاع الصحراويين؟ هي في الجمهورية العربية الصحراوية بصح. تما اسرد داخله في الصحراء الغربيه. واه، وين داروا الاستعراض العسكري. تما دوكا كي ما فهمتش، يدوها معاهم ولا وين؟ في الاراضي المحررة هذه في اسرد، وسرد اراضي محرره مادام دايرين فيها ال politique وصواريخ انا خاطيني politique رايد، انا سقسيتني جاوبتك. لا لا، الى اسر دوك باش نعرف الى راهي في الاراضي المحررة ولا جاية تاعنا ولا تاعهم، باش نفهم برك. الى تاع الصحراويين وراهم محررينها من المغاربة، ربي يعاونهم. هي محرره بصح. صح هي محرره بصح. دوك هذا سؤال فلسفي، هل هي محررة تابعة للبوليزاريو تاعهم ولا هي محررة تاعنا بصح تاعهم؟ اصبر نعاودو. شوف دركا، هذا أسرد، ولاية أسرد هي داخل تندوف، بصح كي باش تدخل ولاية أسرد لازمك تمر، تكون عندك laissez-passer وتكون تمر على معبر حدودي تسير الجمهورية العربية الصحراوية ووزارة دفاعها، وزارة الدفاع الجمهورية العربية الصحراوية اللي موجودة في الرابوني دائما في تندوف في ولاية أخرى. والاستعراض العسكري اللي داروا البوليساريو داروا في ولاية أسرد اللي كنا نقولوا بأنه هي داخل الأراضي الجزائرية 2,381,000 كيلومتر مربع و741 اللي يحبها رائد، ولكن لازمك laissez-passer باش تدخلها. مع العلم أن الجمهورية العربية الصحراوية لها وزارة الدفاع ووزارة الداخلية وما شابهها وكل المؤسسات. لازم لك دوكا هذه باش تفهم القضية هذه لازم تكون bac plus 5 ولا، parce que دوكا هذا السؤال اللي طرحته لي، أسرد من وتزاير من وبوليزاريو من وتندوف تاعنا بصح تاعهم وتاعهم بصح تاعنا. اصبر نستنجدوا بصديق، صديقة عندها بالك إجابة. على كل حال اصبر. كون هادي. parce que حنا كجزائريين ما عندناش إجابة. مرحبا مرحبا نرجس. السلام عليكم. انا من قبيلة وانا كنسمع شوية ديال الشعر، التعاليق كنقرا، ما شاء الله تبارك الله. اليوم الصراحة راهي الحالة انا غير شافوني اليوم كلشي كيطاقيني بلا ما تيبانكليني. الحمد لله، الشعر اليوم كامل تقال ليا في التعاليق. على اي هذاك الفيديو راه حقيقي لانها كانت live من الصفحة الرسمية ديالها في كيفاش سمعنا المحاميه لطيفة، الدكتورة غدير دال لطيفة ديب. شوف كيفاش نرجس بالدال قالت لك دير دا يا يما، شفت باللي رائد كيقول لك عفسه ماشي هكا. رائد جبتي المعلومة ناقصه. سافرنا. جبتها ناقصه. وراه سابه العياشه في واحد ال post ثاني من موراها. باينة هي دوكا مادام تدخل في هذه لازم تدخل في المغرب. هاي هذه هي هذه. ماشي جبتها ناقصه، انا عندي الفيديو هو ما بعت والو. لا ولكن هنا راه الفيديو كامل. اصبر تشوف. هذا live حيت هي كانت دايرة live. وين راهي ناشره اصلا مع العالم؟ هذيك راهي فين كتسب العياشه اللي هما حنا. اصبر تشوف، نشوفوا المستوى تاع النخبة في الجزائر. عاجل، رسالة الى العياشه ونظام المخزن. فكروني، سامحوني قوس على السريع، فكروني حنا حتى في المعارضين عندنا الزيطوطيات، عندنا معارض اسمه زيطوط وجه رسالة إلى القصر الملكي في المغرب والعاهل المغربي. قال له لو كان ما تحبش التعليقات تاع المغاربة في الصفحة تاع الفيسبوك تاعي اللي يحطوا لي فيه الخريطة اللي فيها الصحراء الشرقيه، ساجمد معارضتي للنظام الجزائري. يا خو. donc هنا دوكا عندنا même دوكا même الا تقد زعما تحبس معارضة الجزائريه، تقدر تدورها تعارض المغرب، يا كاين الصراحة كاين والله غير فيها الخبزه. والله تعارض المغرب. انا كان جيت نعارض المغرب راني سليمة يا إيه، رائد الوطنيه. وخزين نحن الدكتورة المحامية لطيفة ديب، رئيسة المنظمة الوطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية، نقف دائما وأبدا مع القضية الصحراوية والشعب الصحراوي حتى الاستقلال بإذن الله تعالى. نصيحة من malgré يحوزوها. نصيحة، اصبر، هذه راهي من حفيدة الشهداء رايد. نصيحة من مناضلة، ابنة مجاهد وحفيدة الشهداء: لا تصطادوا في المياه العكرة ولا تركبوا الأمواج التي ستسقطكم إلى ما يحمد عقباه. الشعب الصحراوي هو شقيق الشعب الجزائري ولن يفرقه أحد. برئاسة فخامة الرئيس إبراهيم قالي، حرة مستقلة والخرطي هذاك. الله حفظه الله ورعاه. الله نرجع، جبت لنا المهم نرجع. المهم ال live ديالها راه هو الاول، هو راه كاين هو الاول live. صح. بالك حوزوها. هي هذاك اللي وريتيني، هي ديك الصورة الاولى اللي وريتيني، هذاك هو ال live. هذا. الحاج. قالوا غير لها المهم بوشي. انا باش غادي ننزل، انا طلعت غير باش نقول لكم هاد القضية هذه ونعطيك الصفحة ديالها الرسميه. تعدات على اللغة العربية في هذا يا يما. كرفت على بابات اللغه. راه مازال دوك المقاطع اللي منشورين رائد، ماشي هي ال live كارثه. صح، هي ماشي العربيه، هي دوك نفهمك، هي شواربها منفخين بزاف، ما تقدرش ت prononcer. نرجس، رائد ما تشخصنش نرجس. لا والله ما شخصنت، قلت لك. اصبر، نقول لك انت تاني، انا علاش قاعد نقول الرائد اصبر نتحققوا باللي ذكاء اصطناعي، parce que الكلام كي قاعدة تتكلم اللغة العربية بانت لي هذوك اللي يولدوهم هذوك الفيديوهات بالذكاء الاصطناعي. إيه parce que donc علاش انا قلت لك عندها نفخت شفتيها بزاف، شغل ما تقدرش ت prononcer مليح، شغل الشافه تقيس مع الشافه، فاهم؟ انا ديما نردش. دابا هادي نرجع دكتورة. المستوى لغويا كيفاش ت placer ه؟ درك حنا عندنا ال curseur تاعنا مع هو المستوى تاع عبد المجيد تبون، هي وين؟ لا، هي هي خير شويه. ورا شنقريحه. لا لا، هي خير من تبون. ورا شنقريحه تسمى. لا، هي تهبط. ورا شنقريحه. انا خاطيني. donc لاباس نقول. لا، يعني كاين هي يعني شنقريحه احسن منها في اللغة العربيه. اه، وتبون؟ لا. هي خير تبون منه. احسن من شنقريحه في اللغة العربيه. لا لا، هي خير من تبون، انا شكون قال لي؟ لا لا، شنقريحه عنده برك واحد الاشكالية في الشكل برك، بصح والله لاباس par rapport مع تبون. لا لا لا، بالعكس، كيجيني شنقريحه تبون احسن من شنقريحه في اللغة باصاونا يا العربية. خويا، يا خو باصاونا. نرجس، دقيقه. عندك هذا نقصر. اي ما على بالهاش نرجس، رائد عنده السقف. داوني للحبس يا خويا. عنده السقف هو، رائد يمشي يشوف الولاة ما توليش الوزراء. البلاد يا خويا. اصبر نفهمها، عنده الولاة الوزراء، تبون يهضر على الناس كامل، عنده خذ برك السقف خذ راحتك. يوصل لواحد الجهه. يا خويا الواحد يخاف الله غالب. لا هو صافي، المهم انا بالنسبة لي هذا هو الترتيب، انه هو احسن منها في اللغة العربيه. mais كيما راه ملي غادا تسمع كتجيك في الاول بحال ال AI، حتى كتاكد راها live، راه كانت live في القناة ديالها. والله هذا واش صرالي حرفيا، قاعد نقول هذه محال عليا، كي قال لي رائد قلت له صبر خلي وراه الساعة. حاطه هي واحد شوف. المقطع، راه واحد ال live واحد اخر ناشراه تمانيت ديال ملي كانت في البوليزاريو قبل ما يطردوها، الكلمة اللي قالتها تما، وعندها تصاور مع ابراهيم قالي. صح، هي problème ماشي problème prononciation، هي problème هي ماشي problème شفتينك، فاهم؟ لا لا، راه كاين شي كلمات مبدلاهم. ضحكش، راني sérieux، ماشي parce que علاش كي تجي شغل تكمل الكلمه، شغل الشافه العليا تقيس مع الشافه السفلى، فبالتالي هذا الكلام ينسب الى رائد، انا خاطرني انني نسمع تشكل برك. لها مشكل في النطق، ان شاء الله نقصي شوية بختي. راه اذا راه خدات راه شي كلمات بدلاتهم بكلمات اخرين ما عندهم حتى علاقة فهمتي، بدلات ليهم المعنى. انا اطالبها انها تنقص شوية ال volume برك باش هكا يولي يتنغلق. نرجس، منين نبدا من بعد؟ هي في الاول ولا حتى من بعد؟ زيد واحد 10 minutes. زيد 10 minutes اولا دير واحد 7 minutes هكذاك، لان في الاول كتعاود على التجربه، شوية المراة اللي جات لعندها شويه، لا عاد في الوسط فين كتقول لهم علاش جراو عليا من المخيمات وعلاش هذا، واناشد الشنقريحه واناشد تبون واناشد. فقط اللي طلع يسأل قبيل وكنتوا تسمعوا، علاش المنصة المغربية الوحيدة اللي ندخل فيها هي عند نرجس؟ راكم فهمتوا الآن لماذا. شكرا. والله شكرا شوقي، راني شكرا نرجس، يعطيك انا غير الصحة. من بنتولي حايرين في الحقيقه، الفيديو طلبت. ايه، دوكا فهمنا باللي كاينه اشكالية quand même في النطق وفي يلا، تحياتي لكم. شكرا يا نرجس، نرجس، يعطيك صح. الصحه، شكرا. إيه. بكل أمانة، شوقي بن زهرة ورائد أحرار الجزائر، هاد الناس هذا يستاهلوا التحية والتقدير، علاش كيفضحوا النظام. والسلام عليكم.